لافروف دخلوا فيها، لافروف على بعد مرمى حجر من أيام قبل هذا قال بأن الجزائر صرفت الملايير للبولازر يا أخي، وهذه الحدود خلتها لكم فرنسا، وحشومة عليكم راكم تتهاوشوا عليها، من المفروض تكونوا حكماء. لذلك الجزائر قد لن تصوت على مشروع القرار الأممي. خي تبون قال لكم باللي حنايا من نهار خلقت الجزائر في 1900 et quelques وحنايا معنيين وملتزمين بقرارات الأمم المتحدة. Eh ben جا الوقت كي عدنا في السيبلة نقولوا لهم non، احنا ماناش رانا معكم. واحد القعدة في première classe، imaginez خاوتي كي كان في عمري 18 سنة كنت نروح première classe في Swissair لجنيف، كثر خير خويا، ربي يطول في عمره، كنت نسلك 116 ألف دينار جزائري و116 دينار جزائري first class. شفتوا كي كان الشاذلي على ديدانو وبومدين على ديدانهم، دوكا 116 ألف ما تجيبلكش بلاصة في ال parking تاع البولوذنين. Bref، قال باللي le rôle تاع الجزائر، انا رانا هنا تحبوا نسقموا لكم le وين في جنيف في l'Insuisse. L'Insuisse c'est le nec plus ultra تاع les chaînes de distribution، سواء في التكنولوجيا، سواء في السوايع، سواء في الشيكولا، سواء في الحليب، سواء c'est le top de ce qui se fait dans le monde. يجي كمول ويقول لهم، قول لهم كمول، قول لهم تلاقى مع قيطيريس، تلاقى مع قيطيريس وقال له انايا ما عندي حتى علاقه مع السياسه، لكن l'Algérie في قضيه البولازيرو راكم غالطين، لازم حنايا اللي نديسيدي وقتها تخلص l'affaire هذه، نتوما راكم رايحين تتلاقاو في الامم المتحده يا مسيو غوتيريس، حنا نحبوك في الجزائر parce que نحبوك، حنايا نحبو بدون مقابل، لكن l'affaire تاع البولازيرو لازم ديروا لها. قال له غوتيريس واش نديروا لها؟ أبا قال له ديروا لها يعني ce qu'on appelle les غوتيريس من هذاك الوقت وهو يضرب في النبتة النابتة التي فيها الحكمة الثابتة. يقال أنه démissionna من الأمم المتحدة بعد هذه الجملة تاع كمول. المهم السياسة والاقتصاد والدفاع عن الواردات والصادرات تحت حنكة وحكمة كمول، رانا رايحين grande vitesse، accéléré يا كمول، ودخل جد بابها الحيط. رحت لشاط الجيطيطي قلت له واش تقول في كمال رزوق؟ قال لي accélérer برك، قال لي ما عندوش ال marche arrière. قلت له مالا هذاك هو، يعطيك الصحة، راهو مدينا directement to the wall. The wall هو الحيط. المهم لافروف دخلوا فيها الرواسة، دخلوا فيها الامريكان، دخلوا فيها اليهود، دخلوا فيها البلجيك، البرتغال، العالم كل دخل فيها، وقال لهم مع نظيره الجزائرية هذاك السيد نهار كنت انا نلعب في القيطان وحندريسه بالنعجة كان déjà ministre، دوكا خرجت من قريب نخرج من الدنيا ومازال هو كي تفون. انا نهار زدت تفون كان رئيس دائرة، مسكين ربي يطول في عمره، هاني رايح نموت وهو ذكا راهو رئيس تاع الجزائر. أتعجب من الجزائريين الذين يقولون رئيس الجمهورية. Bref، لافروف دخلوا فيها، لافروف على بعد مرمى حجر من أيام قبل هذا قال بأن الجزائر صرفت الملايير للبولازر يا أخي، وهذه الحدود خلتها لكم فرنسا، وحشومة عليكم راكم تتهاوشوا عليها، من المفروض تكونوا حكماء. ايه ولافروف انتم راكم رايحين تديو l'Ukraine، ما عندها حتى علاقة، دخلت لنا l'Ukraine في البوليزاريو. إيه تي normalement يديروا الكيمير دي زاد، يخطفوا جدك ويروحوا يديروك في conteneur، جيبوا لي شوكولا تاع Suisse. لذلك الجزائر قد لن تصوت على مشروع القرار الأممي. خيا تفون قال لكم باللي حنايا من نهار خلقت الجزائر في 1900 et quelques وحنايا معنيين وملتزمين بقرارات الامم المتحده. Eh ben جا الوقت كي عدنا في السيبله نقول لهم non، احنا ماناش رانا معكم، ما هذه ما نقبلوهاش. وعلاه؟ Parce que ال boule à zéro. لماذا؟ لأن ال boule à zéro هو الجزائر والجزائر هي ال boule à zéro. وحياتنا ومماتنا و la lutte antiterroriste وال développement و la sécurité ما عندها حتى قيمة أمام ال boule à zéro. راهم دفعوا عليها الملايير الممريرة خاوتي، لازم تتفاهموا فيها. حبس نحكي لكم الخبر هذا، على بالي بلي قيكم. السي محمد، la lutte antiterroriste دارت لنا الامن والامان وال développement. Qui dit développement dit développement intellectuel, qui dit développement intellectuel dit la crème de la société, qui dit la crème de la société dit les universitaires, qui dit les universitaires dit Resto U, qui dit Resto U dit شربة. خاوتي معمرة دود الشربة، voilà. ها بصحتكم الدود يا جماعة، كليو الشربة اليوم، بصحتكم الدود. زيد يا ما قسما بالله غير معمرة دود. المهم يا جماعة، ها كنت تشوفوا فيه، ها هذا كامل دود. ألا تعلم يا بني أن هنالك دود وديدان؟ هنالك دود القص ودود الحرير ودود القطن ودود لدير البروتين. حنايا الشربة تاعنا مش أي شربة، مش حريرة ولا تاع بوسعدية ولا ما، لا لا لا، حنايا الشربة تاعنا بروتيني، لأننا نعلم بأنك أنت يا بني سوف تبني لنا les startups تاع غدوة، انت اللي راح تشوش على les drones غدوة. Donc لازم نديرو لك البروتين في الشربة، ها نديروها لك في برا ونجيو نضربوها لك في مسلانك، لازم تضربها في الشربة خو. 20 سنة وانا ندير لكم في ال Top Chef مازلتو ما قبلتوهاش. هذه داخلة في le modèle algérien تاع la lutte antiterroriste et le développement. سي محمد تبهدلوناش مع الجناس خو. واش قال لكم déjà ال chef تاعكم تاع الجامعات، الوزير الاعلى تاع التعليم الغبي، واش قال لكم؟ قال لكم باللي لازم الشربه تاعكم اللي فيها الدود نزيدو ندودوها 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 الى ما لا نهايه، والياغورت تاعكم نديرو نريبوه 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 الى ما لا نهايه باش تعيشوا toutes les expériences de la vie. كي تخرج من الجامعه الجزائريه ماشي عندك ورقه diplôme universitaire ingénieur électronicien، non، diplôme universitaire ingénieur électronicien، عندك ديبلوم تاع expérience biannuelle تاع ال bromure، عندك شهاده طبيه تاع les hémorroïdes، عندك شهاده طبيه تاع تحديد النسل، عندك شهاده تاع menuisier، عندك شهاده تاع électricien، تقدر دير résistance بطوبه، تقدر تبنتر، تخرج بفاليزه تاع شهادات الى ما لا نهايه. ما لا نهاية. يجب أن نضعف نقاط الضعف إلى ما لا نهاية ونقوي نقاط الضعف إلى ما لا نهاية. يجب أن نضعف نقاط الضعف إلى ساعة ساعة les jeunes لازم تكسبيري و تانسبيري، sinon تجيك ما تجيك عفسة والله في قلبك الرهيف. l'Algérie وفنزويلا كيف كيف، من نهار حليت عيني وانا نسمع فنزويلا l'Algérie، عدم الانحياز، البترول، الروس الروس مادورو تهوش مع ترامب على بالك يحط عليك العين راحت عليك، او حط العين على شنقروحه وتفونه. اني ارى رؤوسا قد اينعت خاوتي وحان قطفها، اقسم لكم. لكن. مادورو قال له شني قال له تجي تلعبها في، قال له نجي، قال له عندي مادورو، قال له عندي 5000 missiles تاع الفودكا تاع الروس، لدينا 5000 صاروخ مضاد للطائرات للتصدي للتهديدات الأمريكية. مادورو ما على باليش est-ce que عندك 5 دورو، 10 دورو، 20 دورو تاع السلاح الروسي، لكن إذا كان عندك السلاح الروسي مثل الطيارات الروسية في فنزويلا اللي قبل يومين هذا وش صرا لها في فنزويلا مادورو. مادورو لا عندو الصواريخ تاعو كيما الطيارة هذه، غير قول مهاني بقرة. نصيحة أخ ما عنده حتى دورو إلى مادورو. دنيا دورة دوارة وآخرتها أبو زلوف. خاوتي نيكولا ساركوزي himself مع كارلا main dans la main، le couple de l'année. وين رايحين؟ تكروا رايحين يديروا واسمو pique-nique في ال jardin du Luxembourg، ولا رايحين يتغداو في يشربوا شيكولا في les Deux Magots. اللي رحتوا لباريس خاوتي روحوا سان ميشيل قهوة les Deux Magots وشربوا قهوة، شربوا شيكولا. شيكولا ما نعرف قداه يا ربي، واحد تكون ذكا واحد 10 أورو، والله أنا في وقتي كانت واحد 5 أورو هكا، دوكا المهم 10 أورو، même 20 أورو أغلى من الكتاب الكاسكيطة والسيجار، لكن تستاهل. واحد الشيكولا ذايبة في واحد الطاس، الطاس هذا كي تهزو تقول لك هزيت la couronne تاع la reine Élisabeth trois اللي سرقوها من le Louvre خاوتي، برناديت شيراك. واحد الشيكولا خاوتي، تغمض عينيك هكذا وتلقى روحك في الجزائر الجديدة تاع 2027. كانوا في باريس لازم تروحوا ديروا هاد l'expérience. المهم ماهمش رايحين يديروا ال pique-nique وما يشربوا الشوكولا في les Deux Magots، وماهمش رايحين يديروا un brunch في الكريون وين زيدت مرت ياسر عرفات، غصن الزيتون والكالاشنيكوف، ومرتو ورثت 2 milliards de dollars خاوتي، نصهم تاع الجزائر. بصحتك. Bref ساركوزي بات في la santé خاوتي، بات في الصحة. واحد الحبس في باريس مسمينه الصحة. يدخل يقولوا له بصحتك. Bref ما رقدش مسكين ساركوزي البارح، الليل طول ما يعيطوا له المحابسيه، يا ساركوزي يا ساركوزي مرحبا يا ساركوزي، والله ما كركدها يا ساركوزي، ورا مسوار تاع قذافي تقي الدين وانا على بالنا بيك. ما رقدش مسكين ساركوزي، مع انه قبل يوم من هذا استقبله الرئيس ماكرون، قال له ما تخافش الحبس للرجاله ورانا مورا ظهرك. هذا دليل بأن العدالة الفرنسية مستقلة، وماكرون ما قدرش يمنع من إدخال رئيس فرنسي السجن.